الكولو ينتفى. شوفي الكولو راهو مع الجزائريين كامل. لازم تبدل الجنسية باش يروح لك الكولو. OK. واصلي واصلي بسؤالك. نتقلق بزاف على حاجة صغيرة. إيه، قلت لك. بزاف وما نفش خلاص، دائما كرشي منفوخه. تفضلي دكتور اذا عندك سؤال ليها. tisane وكرشي تبقى هكاك. تفضلي دكتور اذا عندك سؤال. عندها les nerfs. les nerfs، انا كولون عصبي. عصبي. est-ce que متاكدة بلي كولون عصبي؟ حاب يقول كان فيه فحص طبي وما كاين حتى مرض اخر؟ ما عنديش، لا، غير هو برك. شحال في عمرك؟ عندي 36 سنه. الله يبارك. الله يبارك. الله يسلمك. واضح، واضح. قبيل الطبيب تاع طب البادي. ايه خلاص، شوفي راهي الدكتورة سمعت عليك وخدت سؤالك، حتجاوبك وراح تفيدك. شكرا لك، تفضلي. نقولوا كولون عصبي صافي، نمدوا دواء تاع الاعراض اللي عندهم. في بعض الاحيان كاين وين نمدوا des antidépresseurs. كاين بزاف عندنا مشكل مع les antidépresseurs، كاين بزاف اللي ما يحبوش ياخذوهم، يقول لك نولفوهم، وهي ما فيهاش حتى ما يولفوهم لا والو، نمدوها المدة اللازمه، بعد يحبسوهم باش يروحوا لهم الاعراض. في حاله وين يقدر يعاودوا يداروا الاعراض، يقدروا يعاودوا يولوا الدواء تاع هذاك l'antidépresseur كي يتاكدوا باللي الحالة تاعهم راهي مع القلق. كما كي تكون خلوطه تاع الماكلة يصلحوا روحتهم غير في الماكله، بصح كي يكون حاله ارهاق ولا كاين حاله اكتئاب، كاين بزاف كي يكون حاله اكتئاب المصران يتاثر. هنا لازم ادوية والاعراض يروحوا. يروحوا ان شاء الله. ولازم الرياضه. اه oui. نعاودوا نقولوا الرياضة لازم. ولو جهد بسيط. هي لو كان مشي كل يوم، لازم يكون واحد فيه une régularité. استمراريه. استمراريه. باش دوك الاعراض يروحوا. الماء، ما يقعدش يهضر غير على الكولون. كاين نهار كامل كي يتلاقاو بيناتهم اللي عندهم كولون عصبي، انا عندي هذا وانا عندي. يزيدوا روحهم. يزيدوا روحهم، لازم ينساوه. OK.